السلام عليكم خوتي خواتاتي، اموركم مزيان؟ المهمات كلشي بخير. اليوم غادي نقدم لكم مورقات بال crème pâtissière. اني عندي نص كيلو ديال ال force، ها هو، واحد شوية د الملحة هي هذه، شوية د الملحه، وعندي هنايا 500 غرام نتاع force، يعني نص كيلو، وغادي نديرو 500 غرام نتاع margarine 500 غرام ها هي. ها هي الزبدة، ها هي 500 غرام، ها هي. غادي نحكوها، وغادي نحتاج واحد المعلقة نتاع الخل، واحد المعلقة كبيرة تاع الخل. غادي نخلطها مع الماء بارد، ها هو، نشدها ونخلطها مع الماء بارد هكا. غادي نشد ديك المعلقة نتاع الخل، ها هي، ها هي، غادي نخلطها مع الماء بارد هكا. صافي، غادي نشد هاد الزبدة، غادي نحكها هنا هاد السنينات، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش غادي نبسبسها، ومن بعد غادي نعجنها وغادي نوريكم الشكل. مع السلامة. هاني دابا فاش حكيتها في ديك الحكاكه، غادي نشدها ونخلطها مع الدقيق ونبدا نبسبسها بحال هكا حتى تدخل كلها منسجمه مع الدقيق، ومن بعد غادي نكب ديك الساعة الماء بارد مع الخل وغادي نجمعها. هانتوما معايا. هاني دابا بسبستها مع الدقيق مزيان، راك عارفين بلا الزبدة كتكون قاصحة. ها هي هكا. سمحوا لي راني كنصور غير بيد وحده. صافي، غادي نشد داك الماء والخل، هو هذا الماء والخل، ونبدا نخوي عليها ونجمعها، ولكن تكون العجينة قاصحة. وهانتوما معايا غادي نجمعها، ومن بعد غادي نوريكم عاوتاني كيفاش غادي نصاوبها. هاني دابا جمعت العجينة، تكون قاصحة شوية، هانتوما شفتوا تكون قاصحة. هاني جمعتها، وهاني غادي عاوتاني نديرها باش نورقها تولي pâte feuilletée. هانتوما معايا. هنايا غادي ناخذ نص زلافه نتاع الدقيق force، غادي ندير فيه نص خمارة نتاع الحلوى، هي هذه نص خمارة، نصف. غادي ناخذ العجينة، ها هي، غادي ناخذ الدلاك، ها هو. يعني غادي نرش بهذا الخليط، غادي نخلط هذا الخليط هكا، هو اللي غادي نرش به هنا هكا، غادي نرش به هنا. غادي نشد العجينة بحال هكا، ها هي، غادي نبدا نورق فيها بحال هكا. فاش غادي نورقها هانتوما معايا. هانتوما هاني فاش ورقتها بحال هكا، هانتوما شفتوا، ها هي هكا. غادي نشد هاد الجهة نديرها هنا، غادي ناخذ هاد الجهة نديرها هنا، صافي. غادي نقلبها بحال هكا، وغادي نورقها المرة الثانية بحال هكا، غادي نورقها المرة الثانية عاوتاني. هانتوما معايا. هاني ورقتها المرة الثانية عاوتاني، غنشدها بحال هكا، بحال هكا، بحال هكا، وغادي نورقها المرة الثانية. صافي، وغادي نبدا نشكل فيها عاوتاني. غادي نشدها ونبدا نورق فيها بحال هكا، بحال هكا. وفاش غادي نبدا الشكل غادي نوريكم. ها هي ساليت، درتها جوج نوبات. دابا غادي نسرحها باش نشكل الاشكال اللي بغيت، وها نتوما معايا. دابا غادي نسرحها رقيقه شوية، فاش نسرحها نوريكم. ها هي دابا فاش ورقتها غادي نقسمها على جوج بحال هكا، يعني كنحصل على pâte feuilletée بحال هكا. هانتوما كتشوفوا، ها هي. شوفوا تبارك الله شحال مورقه. ها هي، شفتوا تبارك الله، شفتوا كي مورقه. انا غادي نسرح واحد الطرف من هادو، غادي نسرحو وغادي نشكلو وغادي نوريكم. هاني كنسرح فيها هذاك الجزء الاول، الجزء الثاني راني حاطاه لهيه صافي. ها نتوما شفتوا، ها هو. غادي نحيد هاد الجوانب بحال هكا. انا غادي نحيدهم كاملين هاد الجوانب، ندوز على المربع كامل هكا. غنجي عاوتاني هنا، بحال هكا. هانتوما نجي عاوتاني هنا هاد الجوانب. المهم غادي نجي نقطع هنايا ونقطع هنا، وها نتوما معايا. ها هما قطعت دوك الجوانب، ها هما شفتوهم، قطعت منا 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 كاع المربع، قطعتو دوك الجوانب صافي. غادي نجي للوسط وغادي نقطع بحال هكا. نجي عاوتاني هنا للوسط ونقطع بحال هكا باش يجيو مربعات متساوية. نجي هنا للوسط عاوتاني ونقطع بحال هكا. نجي عاوتاني هنا هكا نقطع. نجي هنا نقطع. نجي هنا نقطع بحال هكا. غادي ناخذ واحد المربع، غادي نوريكم الطريقة بحال هكا. نشدو هنايا هكا، غادي نشد هاد القنيت هنا، غادي نقطع حتى لهنا، ما نوصلش هذا، ونشد هنا هنا حتى لهنا، ونشد هنا هذا، غادي نشدو هنا. يعني كنشد دوك المربعات اللي كنت درتهم هنايا، ها هما هاد المربعات هادو هما، راني شديتهم ها هما. كنشد كنقطع بحال هكا، ونجي نقطع بحال هكا حدي هنايا فقط، ونجي عاوتاني نشد بحال هكا، نخلي هذا مشدود ونشد كما هكا ونقطع هكا. وغادي ندير الماء، غندهنهم بالماء بحال هكا. شيتو الماء بحال هكا. غادي نشد هاد الجانب، غادي نديرو في هاد الجهة بحال هكا بحال هكا. غادي نشد هاد الجانب الاخر وغادي نرجعو لهاد الجهة، وغادي نديروه في اللاطه. ها هي غادي نشدو بحال هكا حتى لهنايا ونحبس، ونشد عاوتاني هنا حتى لهنا وكنحبس، ونجي هنايا عاوتاني هكا وندير هكا. هنا غادي نقطع وهنا نحبس هكا. هادو جوج مثلثات يتقطعوا، وهادو جوج يتقطعوا، وهنايا وهنا يبقاو صاينين ما يتقطعوش. ها انتم شفتوا، ها هي، ها هو هذا، ها هو. هادو اللي كيتقطعوا، هادو جوج ريسان هما اللي كيتقطعوا، اما هذا وهذا ما كيتقطعوش. كنشدو الماء بحال هكا، غادي ندير هنايا هكا هكا هكا، نديروها غير باش ما تحلش في الطياب. غنشدو بحال هكا هكا، هكا، ونشدو عاوتاني هاد الجانب، غادي نديرو على هذا بحال هكا، كيعطينا هاد الشكل. ها هما دابا غادي ندهنوهم باصفر البيض وغادي ندخلهم الفران وهو ساخن، وهانتوما معنا. غادي ناخذ اصفر البيض، ما غاديش ندير الابيض، غادي نحيد الابيض هكا، غادي ندير غير الاصفر فقط. ها هو. غادي ندير شوية الصوجه، ها هي الصوجه، غادي نحرك مزيان تتخلط. بسم الله. صافي فاش نخلطو مزيان غادي نشد وغادي ندهن بهم الخبيزات ديالنا. ها هو اصفر البيض مع الصوجه. غادي نشد غير الجوانب بحال هكا، غادي ندهنهم بحال هكا. الفران يكون سخون بزاف، غادي ندخلهم الفران الوقيته اللي نشوفوهم بلا نتفخوا صافي غادي نخرجوهم وغادي نزينوهم عاوتاني. فاش غادي نزينوهم غادي نوريكم الشكل النهائي وهانتوما معايا. يعني دابا فاش دهنتهم باصفر البيض والصوجه غادي ندخلهم الفران يطيبوا. فاش ينتفخوا ويطيبوا غادي نخرجهم باش نزينهم. ها هي العجينة المورقه، راني درتها معكم في الفيديو السابق. وحده درت بها داك واحد الشكل مربع، وهذه غادي ندير بها شكل كرواسه. غادي ندير دقيق بحال هكا باش دقيق باش ما يلصقش، وغادي نزينها بالشوكولاط. هذا راه غير الفتات نتاع الشوكولاط الكحل هو اللي دار ليه هنا. انا غادي نورقها مزيان وهانتوما معايا. هاني دابا ورقتها، هانتوما شكل مربع. غادي نشد بحال هكا هكا هكا، هانتوما غادي ندير بحال هكا، نقسمها على زوج. غادي نشد الشوكولات اللي متوفر عندكم، انا غير مربعات قسمته، بسم الله، بحال هكا صافي. وغادي نحطوها في اللاطه بحال هكا، نديرها لها هكا صافي. وغادي ندهنوها باصفار البيض وغادي ندخلوها للفران وهو ساخن. ها هما قطعتهم، انا قطعت داك المربع الكبير صافي. غادي نشد بحال هكا هكا، هادو غير المربعات نتاع الشوكولات قسمتهم صافي بحال هكا. وغادي نلوي بحال هكا بحال هكا بحال هكا صافي. نتك عليه بحال هكا صافي. وغادي ندير له اصفر البيض وهانتوما معايا. انا غادي ندير اصفر بيضة ندير البيض هنا، ناخذ غير الاصفر ها هو. غادي ندير شوية الصوجه، غادي نخلطها. غادي نبدا ندهن بهم الكرواسون ديالنا، كرواسون بحال هكا. ما تقيسوش الجوانب باش تطلع الكرواسون، هاد الجوانب هنايا ما تقيسوهمش. صافي الفران يكون سخون ودخلوهم للفران، وغادي نوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. صافي غنساليهم كاملين، ندخلهم الفران وغادي نوريكم الشكل النهائي ديالهم. ها هو دابا خرجتهم من الفران، هذا هو الشكل ديالهم فاش خرجتهم من الفران. شوفوا تبارك الله كي مورقين، هانتوما شفتوا تبارك الله كي محمرين. مازال غادي نزينهم بال crème pâtissière، هانتوما معايا. ها هي غادي نصايب crème pâtissière، غادي نديرها فوق الحلوة. عندي جوج معالق نتاع سنيده، غادي ندير واحد المعلقة نتاع crème pâtissière، معلقه كبيرة، واحد الكاس تاع الحليب، ها هو، ها واحد الكاس تاع الحليب، واحد المعلقة تاع crème pâtissière، هي معلقه كبيرة هانتوما، واحد ال sachet نتاع ال vanille. صافي غادي نحرك بحال هكا، غادي نديرو فوق النار حتى يعقد، ومن بعد غادي نرمي حتى يعقد، عاد نلوح هاد المعلقة نتاع الزبدة. ها هي كنحركوها فوق النار حتى تعقد، ومن بعد نزيدو ليها واحد المعلقة حتى تعقد، نزيدو واحد المعلقة تاع الزبدة. اني لحت الزبدة، صافي نبدا نحرك. طفيو معاكم البوطه فاش تعقد، طفيو البوطه ولوحوا الزبدة. وجدت ها هي، غادي نزينو بها هاد المورقات. هاني crème pâtissière كنت درت لها البلاستيك باش ما تقساحش. غادي ناخذ واحد المعلقة بحال هكا، دائما نغطيوها باش ما تقساحش. ها هي غادي نشد بلاستيكه بحال هكا، نقطعها هنا. بحال هكا غادي نشد وندير هنايا. اللي بغى يخدم بالمعلقه يخدم، ما كان حتى مشكل. غادي نشدو، غادي نزينوها بالتفاح، الليمون، قطعه الليمون والفريز. بغيتو تزيدوا البنان، كل واحد بغيتو ديروا شكل دائري بحال هكا او شكل طولي بحال هكا. هكا نديروا التفاح حتى هو نزينو به هكا، نديروا قطعه الليمون حتى هما نزينو بهم بحال هكا. صافي التزيين اختياري. من بعد غادي نديرهم في الطبسيل وغادي نوريكم الشكل النهائي. ها هو دابا الشكل النهائي نتاع الكرواسه، درتهم غير صغورين وجربوهم بصحتكم وراحتكم. ها هو الشكل النهائي وجربوه وبصحتكم وراحتكم. ها هو دابا الشكل النهائي، هانتوما شفتوا تاع الحلوة ديالنا بال crème pâtissière، وديروا فوقها الفواكه، وكل واحد يدير داكشي اللي بغا. بغيتو تخليوها غير بلا crème pâtissière ولا ديروا عليها سكر glacé والشوكولات، كل واحد ويدير داكشي اللي بغا. وبصحتكم وراحتكم، جربوها ان شاء الله وقدموها بالصحة والراحة.